حياكم الله متابعين. هاي عندنا بوفيه 1.5 متر، قياساتها ارتفاع متر، العرض 1.5 متر، النزال مالتها 60 سنتيم ستندر، 4 مجرات وبابتين يمين ويسار، صاج حراري، داخل كل باب طبقة داخلية، مجر أول، مجر ثاني، مجر ثالث، ومجر الرابع. وهاي نفس الخانة السابقة، رجل تصير من جوا، 6 رجلينات. صاج الحراري سعره 300,000، ويوجد نظام أقساط هاي بالنقد، وتقدر تحجز على الواتساب، الرقم أسفل الفيديو تقدر تتواصل وياي. زائد ندز ال location مالتك حتى نشيك التوصيل، لأن كل توصيل وحسب المنطقة والمحافظة، والرقم أسفل الفيديو تقدر تتواصل وياي وتقدر تحجز.